مالي ذنبه تصوري. يروح للمغرب يقول لك نفتح سفارة هناك. يعني يا عجبة، كيف هذا المغرب لا يعترف بتاريخ الجزائر، يشوه لك تاريخ بلادك، يشوه لك شخصية بلادك، وبعد انت تروح تفتح عنده سفارة. إذا أردت تفتح سفارة افتحها في بلد يعترف بك، يعترف بوجودك، يعرف تاريخك. يعني ماشي نقولوا باللي فتح، لا لا، انا ما ندخلش روحي في هذا، مش انا نهضر. يعني يا للعجب يروح يفتح، محتاج انا شفت الفيديو، يقول le roi ونفتح سفاره، plutôt قنصليه ثماك، وهو اصلا ما يعترفش بتاريخ بلادك. يعني هل هذا انسان سياسي؟ هذا انسان سياسي؟ هنا تعرف انه انسان مبرمج، ناس عاملته للواجهه. اما فيما يقول لك على ما تقتلوش، حنا شوف الدوله تاعنا ماهيش راكده على راسها، راهي عارفه اش دير. كنت تبغي تقضي عليه في دقيقه، ماشي حتى باش الشعب يقولها. دولتنا عارفه اش دير، مخابراتنا عارفه اش دير، هذا الشغل شغلهم هما. وثاني كاين بعض الناس راني يروحوا معاه في التيار، تيار الانفصال. يعني هذا الانفصال هذا اللي اختي سفير نقاطعك، اختي سفير نقاطعك دقيقه برك نشوفوا هذا اللي طلع معنا برك باه ما نشوفوا دي زد باور فتح. يوبا، يوبا سعيد عابد، السلام ورحمة الله يوبا. السلام عليكم. وعليكم السلام يوبا، دينا كتم برك. انا قبيلي جزائري. اصبر، مازال ما كمل، اصبر. انا اصبر خويا يوبا، الله يحفظك. متشرفين متشرفين يوبا. دقيقه برك خويا. لا معليش، زيد سعيد العابد، سعيد عابد وين نشوفوا؟ دقيقة صبري برك زاد. سعيد عابد، دقيقة يوبا، دقيقة، انت على بالنا بلي جزائري قبيلي توا. افتح مايك. سعيد عابد افتح مايك، سعيد، سعيد عابد افتح مايك. مالا السلام عليكم، ما حبيتش تفتح المايك، اسمح لي. دي زاد باور خويا، افتح لنا مايك برك. ميدو دار هذا واسمه اللي قدامك يا جميل، افتح المايك. هاني معاه، اصبر دقيقة دقيقة، فاتح ميدو ميدو. هذا شوفنا هذا ولا شكون؟ ميدو. ميدو. افتح مايك ميدو. هبط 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 هبط. هذا راح. هبط هبط ميدو، هذا هبط. هبط. كندا لك داير علامات كندا دي زاد. مانيش داير لا علامات خويا، algérien خويا. لا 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 لا، مش داير. algérien. طيب انا خلاص، دير كتب خويا. يطلعوا معنا مغاربه لي خالتي، يطلعوا معنا مغاربه لهنا بداو يسيريالو، ما يهضروش يا خوتي، فهموني برك، نقصيهم الاسئله وتعرف الجزائري. ça y est فاتح، ça y est على بالي، ça y est فاتح، c'est bon ما c'est bon. اختي زفيره كملي الله يحفظك، فاتح. مريم ما طلع يعاونيني الله يرحمه. يعني كم ايه تشوف بعد حتى ذوك حنا نقولوا باللي يقول لك خاوه خاوه، راني نشوف اللي التيار تاعهم يتبعوا. انا ما عنديش خو، انا خو اللي يطعني في تاريخي ويسرق لي شخصيتي ماهوش خويا. انايا ما تنافقش، ما عندنا، شوف ما عدا الجزائري ما كاش خاوه، ما عندي حتى اخ. الا واحد يتعلق في تاريخك، يتعلق يسرق لك شخصيتك، يعني يشوه لك تاريخك، يدفع اموال بيشوه لك تاريخك، وبعد تقول لي خاوه، اي اخوه؟ ولا اشك بعض المرات مش حتى جزائري الاصل. اذا درنا فتحنا درنا l'ADN هذاك تاع الجينات، والله ما هم جزائري الاصل. كيف انا اخي العدو تاعي يطلع لي تاريخي هو اخي؟ هذه غير معقول. هذه هي اللي قلت لك، وشكرا، خاطر نزيد نتقلق. الله يحفظك اختي عزيزه، والله يحفظك على المداخله تاعك، بارك الله فيك، يعطيك الصحه. عفوا اختي العزيزه. خويا يوبا السكيكدي هذا، اصبر دقيقه يوبا، يا اسمع فاتح فاتح، ما تعمرش الكاس ديالي حتى نبداو. شكون هذا اللي حدانا؟ مامات ماما. la charge من تحت يا اخو. معليش على بالي، بصح باش ندورو كاس. فتحوا مايك. يوبا يوبا تفضل، يوبا يوبا تفضل. السلام عليكم صحيتو. السلام ورحمة الله. الجزائريين، أنا قبيلي جزائري، وهذا في الصورة إرهابي كما تقولوا، هذا ضد الجزائر، وحنا جزائريين قبايل ضد هذا الرجل، كما ضد رشاد، كما ضد رشاد الإرهابية، كما ضد كل واحد يتعدى على أرض الجزائري 58 ولاية، contre الجماعة هذيك اللي داروا zéro kabyle في مستغانم باه يمحيو العرق القبايلي. لازم نتوحدوا، نكونوا كاع جزائريين، نكونوا ضد فرحات، نكونوا ضد رشاد، ننظم الدولة الجزائرية إرهابيين، ضد جماعة zéro kabyle في مستغانم اللي داروا عماد قابة وختال وهذوك اللي داروا جماعة الجزائر. وصحيح، و vive l'Algérie، وتحيا تبون، وتحيا الجيش الجزائري. بارك الله فيك خويا ايوب، الله يحفظك. فيك متشرفين بك في اي وقت، متشرفين بك في اي وقت. كندا، نايت كندا، انا اسمك ما عرفتش نقراها. DZ Power، DZ Power، DZ. السلام عليكم l'équipe. Bon، تعليق برك على هذا فرحات مهني. اولا انا الكلمة اللي نقولها لكم، ما في بلاد القبائل وما ما يعترفينش به. فرحات مهني كان في الجزائر، je pense كان يغني. اذا انا ما نظنش باللي ممكن هذا الشخص عنده مستوى باش يتكلم ولا يهضر. ولا الخاوة ايضا اللي كانوا يهضروا علاش ما يصفيوهاش وكذا ومن هذو امورات نتاع كما قال لك شخص محمي من طرف مخابرات تاع دولة واحدة اخرى ولاغراض سياسيه، اغراض باينه. ما يمكنش انك تمشي تحصل روحك ونولوا في حصله واحدة اخرى ونولوا في هضره واحدة اخرى تاع الجزائر وثالث والجزائر ثالث. ايضا باش ما نديروش. جميل، انا رايح دوك نجي. جميل، اتهلا. جميل، انا رايح دوك نجي، ما نطولش. اتهلا اخو، دوك نجي. صح. الدولة الجزائرية كي ما تبغيش تخرب في هذا الاشخاص ولا في هذا، لان اولا ما عندهمش وزن كي نهضروا عليهم في منطقة القبائل مثلا، هذا فرحات مهني ولا غيره بالانفصاليين ما عندهمش وزن في منطقة القبائل. يلزم نكونوا صراحة. انت كي تجي وتقتل هذا الشخص ولا تصفية ولا راك خلقت منه شهيد، راك فاهمني؟ الا كان عنده 10 تاع الناس يتبعوه يولوا يتبعوه 10,000 شخص، يعني بشكل عقلاني باش نهضروا عليها. اذا هذا دروك تقول لي يمشي للمغرب ولا، هذا فقط استغلال نتاع موقف اللي صار بين الجزائر والمغرب. وصراحة باش نقولها لكم، انا ما يخوفنيش فرحات مهني ولا هاد الانفصاليين، اكثر من خوفي ماشي خوف من المغرب، ولكن ما نديرش فيهم لامان، باش تفهمني، ما نديرش فيهم لامان المغاربة، ما نديرش فيهم لامان، لان كل هذا المعارضين اللي رانا نشوف فيهم في الخارج مثلا، هذا وغيره واشباهه، كاع مدعمين من طرف المخابرات الاجنبية سواء المغربية سواء غيرها. نعطيكم مثال واحد اخر، هشام عبود مدعم من طرف المخابرات المغربية وراه فضح روحه يعني علانية. اذا هاد الاشخاص ماذا بكم يا جماعة l'équipe ما تعطوهمش وزن، ما عندهمش وزن، والجزائر ما تخربش فيهم باش ما نصنعوش منهم شهداء. هذا ما كان. والسلام عليكم. صحيح، وعليكم السلام. تشكر خويا على المداخلة تاعك خويا DZ Power، ربي يحفظك وريح معنا راك لتحت خويا باه ندورو شوية ال guest، الله يحفظك. شكون سكيكدا؟ تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. ما ديروش على العباد هادو حتالة القوم. راك معايا يا اخي؟ أنا معاك، نسمعو فيك، تفضل. هادو حتالة القوم، وهادو باش الواحد يكون عاملها في بالو مليح، هادو c'est des cartes يلعبوا بهم، نهار يتحرقوا les cartes هادو يرميوهم. والجزائر رايحة تجيبهم، يعني ما فيها حتى شك. هذا ما عندي نقول على هذا الشيء هذا. وكاين واحد الوجد اللي كنت نسمع فيه من قبل، ما يعرفش مسكين التاريخ، ignorant. وكسروا لنا راسنا بهذه البيعة هذه، ما نعرفوش البيعة في الشرع لا تورث. انا لا كان بيعك جدي وانا واش دخلني؟ معليش خويا سكيدي، هذوك يطلعوا يشوشوا، يبدلوا لنا على الموضوع، يبدلوا لنا الطريقة، فهمتني؟ هذا ما كان يطلعوا غير يشوشوا، ما عندهم حتى هدف ولا تشويش، هذا ما كان. هذيك هي الطريقة تاعهم، ولكن المهم احنا ما نحكوش عليهم، ماناش دايرين في موضوعنا. الله يحفظك خويا العزيز. المهم انا نعيط لكم ديما كي نكون خدام، خاطر اخرى ان شاء الله نكون قاعد. مرحبا بك خويا سكيك دابا انت، مرحبا بك في اي وقت، الله يحفظك. ميرسي عليك، شكرا على المداخلة تاعك. شكرا. فيك بركة، الله يحفظك خويا عزيز. رياح معنا تحتك معنا خويا اسد الونشريس، افتح مايك، افتح اسد الونشريس. اسد، يا اسد ما راهش هنا. اختي سهام تفضلي. تفضلي. راك هنا. Oui. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. تفضل خويا، تفضل المداخلة تاعك. Bon، فيما يخص الموضوع هذا على كل حال مهم جدا، خاصة التعامل مع المجموعة تاع المخزن اللي يعتبروا كعملاء، خاصة اللي راهم في الجزائر. Donc il faut faire très attention منهم، parce que راهم يرفدوا جميع المعلومات الخاصة بهم ويخدموها ضدنا. ولهذا لازم الحذر واليقظه منهم. هذا حاجة. ثاني حاجة، بالنسبة لهذا الانفصاليين هذو لازم نتعاملوا معهم حذر ونبلغوا على جميع التصرفات تاعهم المنافيه للنظام والتعليمات. وشكرا. شكرا اسد، الله يحفظك خويا العزيز على المداخلة تاعك، بارك الله فيك. الله يسلمك، الله يحفظك. ريح معنا، راك لتحت خويا العزيز، parce que عندك الهضرة تعاود. الله يحفظك، بارك الله فيك. شكرا. وقت ما حبيت مرحبا بك خويا العزيز. شكرا، يعطيك الصحة. عفوا عفوا. سهام، اختي سهام. سهام، سهام معليش انا ابو ابراهيم، تفضل افتح مايك، تفضل ابو ابراهيم. الله يسعد مساك يا جميل. والله انا يا جميل الله يسلمك. مش انا عارف الموضوع عن الحركة والخون هذول، بس هذا شؤون داخلية دائما. إيه طبعا. لا عادي، عادي عادي. الجزائر هي بلدنا الثانية، ما انت عارف يعني غشيم. انا عارف، فهمتك خويا، فهمتك يا ابو ابراهيم. إيه وبالنسبة للصهاينة هذول اللي بيجوا بالمروك يا جميل، تستهينوش فيهم، خطرين جدا. يعني عمل صغير حرقوا الغابات، حرقوا المحاصيل، حرقوا كتير شغلات، وراح حوالي 35 شهيد. وتونس نفس الشيء. الله يرحمهم. إيه الله يحمي الجزائر ويحمي تونس ويحمي كل الأحرار. إيه شغلة هذه صعبة، وانتم بتعرفوش لسه مكر الصهاينة يا جميل، عمالهم كتير بيجوا على المروك. ايه بتاعهم. لا يكمل لي، يهبط لي يكمل لي. ابو ابراهيم اسمح لي. لا مش مشكلة، فاتح الله. إيه بالنسبة كمل ابو ابراهيم انت اخويا، وش بك؟ الله يبارك فيك حبيبي يا فاتح. لا مش مشكلة فاتح، بس احنا بنحكي كالصهاينه هذول اللي عمالهم بيجوا بكسره على المغرب. إيه الله يحمي الجزائر. طبعا المروك ما هي كلها يعني صهاينة يا جميل. إيه فيش يعني احنا بنعرفهم. هاي بلش يطلعوا. إيه بدكم تعملوا الحدود اذا في عندكم من المروك تراجعوهم على بلادهم طبعا افضل بكتير هذا الاشي، لانه يعني بكون رضعان من ام يهودية، بكون كتير شغلات فيهم شغلات سوء. صح، بنباعوا بنشروا يا جميل. والله يحمي الجزائر يعني اولا. اللهم امين. شكرا ابو ابراهيم، الله يحفظك خويا عزيز. وعليكم السلام سهير اختي، منورة، مرحبا بك. فاتح. خو شوف سهير تحت. ديبو عرفهم من طلعتهم دوك. اسمع لي، لا سهير لتحت يم كومونتي المعنى ترونتيه، اعطي لها modérateur، اعطي لها اشراف. بتعرف الاشكال كويس. ايه اعطي لها modérateur، اعطي لها. انا مديت لها خويا. زينو. OK زينو خويا افتح مايك. السلام عليكم. واخويا السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ولا زينو منين خويا؟ من وهران خويا. جزائري. دقيقة بك، اسمح لي بك. عبدو. دقيقة زينو. عبدو. السلام عليكم. oui. وعليكم السلام ورحمة الله. جزائري خويا؟ لا مغربي. مغربي؟ مرحبا بك، تفضل خويا. الله يحفظك. زينو دقيقة بك، دقيقة زينو اصبر علينا دقيقة بك، نكملوا مع هذا ونعطيك الكلمة خويا، الله يحفظك. معليش. براحتك. الله يحفظك. تفضل عبدو. تفضل عبدو، عندك مداخلة عبدو؟ عبدو عندك مداخلة؟ لا ما عندي لا مداخلة لا والو. اليوم الجمعة والله يهدي الجميع، هذه هي الهضرة اللي غنقول. الله يرحم الشهداء، هذه هي الهضرة. آمين. الله يحفظك. شكرا على المشاركة، الله يحفظك. معليش خويا غير تفضل لنا الكاس بك، الله يحفظك، بارك الله فيك. تفضل زينو. تفضل زينو. ما تهبطوش، خليه يهبط الروح. المغاربة ما يسينيالي فينا باش تكونوا في علمكم، كي تشوفوني هبطت واحد عرف بلي راه يسينيالي البنادم هذاك خاوتي. فهمنا، c'est bon مريقل. الله يحفظك. انا ما نقنع حتى واحد في الدنيا. دابا نقمعوا واحد باش الناس تكون على بالها برك. كاين هذا كاين الوافي راه يعاود في ال commentaire من الصباح، دوك يطيح ال live commentaire هو راه يعاود فيه من قبل بالك 10 خطرات. هذا الوافي هذا الوافي هذا bloque. ça y est. اصبر اصبر. ça y est ça y est. كمل كمل زين ودين دوك نتلهاو به. لا خلي دوك نتلهاو به. ça y est ça y est. انا بلوكيتو. Bon, ce qui concerne, puisque ال live شفت داير تاع فرحات مهني، بغيت نفكركم بواحد الحادثة وقولوا لي، انا من ذاك النهار نخمم فيها الى يومنا هذا. نهار الحادثة تاع خطف الطائرة الفرنسية اللي داوها لفرنسا، فرحات مهني كان راكب فيها وال passeport تاعه كاتبين فيه politicien وما داروا له والو، ومازال ال témoignage وتاعه في ديك الحادثة كي نزل والصحافة استقبلته في فرنسا وراو passeport ه. Comment ça se fait هذيك الجامعة ندير والو لفرحات مهني بال passeport politicien؟ Et pourtant كاع الركاب تاع الطيارة كاع داو لهم باسبوراتهم، شافوهم شي يخدموا، شافوا البلاد تاعهم منين. وفرحات مهني هذا ها هي الفيديو، والله ننزل لاصحابنا ونرفد لكم le lien ونعطيها لكم تتفرجوه. هذا راح نطلعوا جمال، شوف هذا جمال، هذا اللي طلعتو ستة، هذا فين خفتو مقبل، خفتو مقبل. عبدو افتح مايك، افتح مايك عبدو. ما تخافني ما والو، جزائري يا اخو. اخويا متشرفين خويا. انا متموشن. مرحبا بك. عليكم السلام. زينو كملت المداخلة تاعك خويا؟ لا خلينا. هذا هو اللي طلعت نقول لكم، وغادي نخرج ونبارطاجي لكم. السلام عليكم. فيكم. الله يحفظك. الجزائر ونموت بالذبيحه. الخونة يموتوا بالخدمه، تلقى خسارة فيهم. تشكر خويا العزيز، تشكر. عليكم السلام. معليش خلينا غير الكاس، بارك الله يحفظك، نفرغوا الكاس خويا زينو، الله يعطيك ما تتمنى. فاتح. فاتح. السلام عليكم. عليكم السلام. ماشي انت. ايه دقيقة فاتح، بالعقل ما تقلقش، يصبروا برك. فاتح ايوه افتح مايك اهدر. ça y est عبدو افتح مايك خويا وتفضل. تموش انتي. نعم. عبود. السلام عليكم. تفضل اعطينا المداخلة تاعك خويا. عليكم السلام. دخل في هذا الشخص انه من حركة ارهابية ويمس الامن تاع الجزائر. Donc حنا ما راش من المنطقة تاعنا باش نكونوا نعرفوه بالله، بصح اللي شفنا عليه في الاعلام والمنطقة اللي ناضل فيها في فرنسا والامورات اللي يدير فيهم انه يمس الاستقرار تاع البلاد. واما فيما يخص المغرب والملك نتاعهم، انا لاول مرة نشوف في صلاة الجنازة انهم يركعوا ويسجدوا. C'est la première fois نشوفها، ما شفت حتى عند مذهب في الديانة الاسلامية. خويا عبود قطع. عبدو ما داروهاش. يا فاتح دقيقة برك خويا عبدو الله يحفظك. حنا موضوعنا فرحات مهني والحركة الماك ورشاد وهذو الخونة المروك ماناش دايرين لهم اليوم، خليهم. حتى هاد جار السوء راهم من الخونة وراهم من الداعمين تاع هاد الخونة. يعني معليش انا فاهمك خويا عبود، الموضوع نحلوا عليهم على هاد الخونة. فهمني خويا عبود، فهمني يا خويا عبود، اسمعني باه ما نخرجوش من الموضوع تاعنا، نقعدوا غير في موضوعنا برك، هذا ما كان. هاي والله الله يحفظك. خليكم انا. تفضل. السلام عليكم. الله يحفظك، بارك الله فيك، تشكر على المداخلة تاعك، الله يعطيك ما تتمنى خويا العزيز. ما عندنا عبود ما عرفتكش، مرحبا بك في اي وقت. مرحبا بك. الله يحفظك خويا العزيز. صحيح. فاتح زيري. نطلع زوج. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. أولا هذا الخبثاء هذو الحركة هذو بيدق للغرب. عليكم السلام. إزعاج الجزائر. اللعبة راهي باينة. هذا الخبيث هذا كنت تذكروا تشوفوا في برنامج صباحي. دقيقة برك خويا فاتح، دقيقة برك. الصبر. السلام عليكم. أهلا وسهلا. وعليكم السلام ورحمة الله. منين خويا؟ هو قولي لماك خلوني نهضر خوتي. منين خويا؟ لا اصبر كيف غير منين نسأل فيك خويا العزيز. منين؟ نكيني ذا قبايلي. بغاد مسلاي. جزائري ولا واش تكون؟ لا جزائري. جزائري خويا وش بيك؟ اصبر دقيقة، اصبر دقيقة برك ما تقلقش. سويلة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. منين خويا سويلة؟ سطيف العالي. سطيف العالي جزائري. معليش ديروا كتم خاوتي، نكمل المداخلة تاعو فاتح. كمل المداخلة تاعك فاتح. بارك ديزل الله باور فيك. الله يحفظك خويا، كتخلي لنا ال guest بك، الله يعطيك ما تتمنى بك بان نطلعوا الناس خويا، الله يحفظك. تفضل فاتح خويا العزيز، اسمح لي. كما كنت نقول، هذا البيدق، هذا بيدق فرنسا أو بيدق الغرب في الجزائر، هذا لإزعاج الجزائر. لو نرجع بالذاكرة قليلا، كما كان الأخ يتحدث في حادثة الطائرة، وحتى يعني في برنامج صباحيات اللي كان يذاع في التلفزة الوطنية، هذا الخبيث هذا كان مغني شعبي، مغني عادي جدا، وكان حتى يفتخر، وحتى كاين فيديوهات كان يفتخر ويقول لهم أنا جزائري وأفتخر بجزائريتي. لكن الإنسان الخائن يتلون كالحرباء. هذا راهو غير بيدق، والخائن يا أخي كما يقول لك الخائن يبقى خائن. وهذا راهو رئيس منظمة يعني مصنفة الجزائر كإرهاب، وهذا راهو إرهابي، وهذا راهو خبيث، والخائن دائما يموت كالكلب، سواء هذا والله الحركات الأخرى اللي تمثل يعني بين قوسين زعما المعارضة للجزائر، ولكن معارضة في أوروبا، هذو يعتبروا خونة، وحنا ما نخليهمش يعني يتكلموا باسم الشعب الجزائري. الشعب الجزائري راه متبري منهم وما يسحقش حتى يعني المزية تاعهم، والله بيتكلموا علينا. والله احنا الحمد لله راني في دولة ديمقراطية حرة، الحمد لله، نمارسوا يعني كل حقوقنا، malgré احنا الجزائر ما نصنفوش رواحنا كسويسرا، ولكن افضل من بعض الدول العربية. الحمد لله احنا الجزائر رانا من تقدم الى تقدم ان شاء الله. بلادنا راهي تمشي في الطريق الصحيح. نشوفوا العويل تاع الخونة هذو اللي تعطي المسار الجزائر، احنا الحمد لله رانا في الطريق الصحيح، وهذو ان شاء الله هذو يموتوا كيف دير كاتم عقبه، دير كاتم. شكرا خويا فاتح، شكرا، الله يحفظك خويا العزيز، شكرا. عيسى دقيقة بك نشوفوا عيسى هذا اللي طلع معنا. عيسى كومبيس، وعليكم السلام، تسمع فيا؟ وراه عيسى اللي تحتك. ايه عيسى. ايه انا نسمع فيك، انا نسمع فيك. هاك صوتك هو بعيد خويا العزيز، سمعنا منين خويا؟ جزائري. جزائري صح. دير كتم خويا العزيز، دير كتم، مرحبا بك. صابر تفضل خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. عندي رد لي تريكت بوسبير، راهم يقولوا جمهورية القبائل. Premièrement خلوني نهضر باش يفهموا، كاين اذا قبايلي ادينا على ربي ميمي سيس، ادينا على رب العالمين، كراوني لاندا مروكي ميس الحرام، تحيا شنقريحه، تحيا السيد تبون الزعيم، ونحن معه ولا رجوع. والله ان امرنا الان ان نقبل عليكم ونسلخكم سلخا كالجلود يا ابناء التريكت بوسبير، غير نجوكم. اسمعوني يا جماعة برك ننتبهوا لواحد الموضوع. درك هذا اياكم واياكم تحسبوه على القبائل، هذا فرحات مهني يا جماعة. درك كيتما نقولوا درك امير ديزاد العربي، ولا نقولوا زيطيط العربي، ولا نقولوا فلان، ولا حذروا، راهو احنا رانا متبريين منه احنا القبائل. هذا اكيد. فليكن في علمكم اخواني الكرام انه في واحد الايام جا تيزي وزو حب زعما يدير واحد الخطاب، على بالك خرجته الدولة بالهليكوبتر، سلك كي الشعرة من العجين، ماولين يطربقوا له الرحمة نتاع والديه الكلب، ضربوه بالمحقال الا تعرفوا المحقال، سلك سلكه. الحمد لله رب العالمين، الدولة تاعنا الدولة الديمقراطية كما قلتوا، ما حبتش العيب وما حبتش كذا، ولكن ما كانش ظاهر هكذا خاين. هذا المروكيه اللي طلعاته، والمروكيه اللي وقفاته، والمروكيه اللي عطاتو الصوارد، والاتباع تاعو راهم كاع حماريك، راهم مراركه اكل هذوك. نتحداه يكون عنده فوق 3 ولا 4 قبائل معاه، ما كانش منها، نكرهوه في الدم، سمعتوني؟ وهذا بالتاريخ وبالدليل، هذا ابن حركي، وحاشاكم ما كلاه ندخلوا في الاخر في واحد التفاصيل واحد الامور. هذا راهو انسان خامج وخانز، وراه مصنف ارهابي، وراه مصنف وليد الحرام. ردوا بالكم تغلطوا تزيدوا تشبوه لينا القبائل، لا رانا نزعفوا بزاف. جبريل خويا اصبر، جبريل فوحه، هذا فوحه، هذايا نكرهه في الدم. وحبيت نزيد نقول، حبيت نبعث رسالة لاخواننا في جمهورية الريف، عزكم الله يا اخواننا ونحن معكم، قبيلي شاوي مزابي ترقي عربي شلحي شنوي، رانا كاع مع الريافه، نحن شعب الجزائر مع جمهورية الريف، وان شاء الله تستقل ثمورة جمهورية الريف، وقلا يدونا ريفيا كونوا اذا يتماثلنا وذينا على ربي ميمي سيس الشادس. وين يخمن la photo يسقاقي l'Espagne تان شانشاز، اعوذ بالله مش الرجيم، كث ناس ثخنه. OK، وان شاء الله برب العالمين رانا مع جمهورية الريف، وتحية للجمهورية الشعبية الديمقراطية الصحراوية كذلك، ونكوني القبائل قلايض نراي السنة. تحيا عمي تبون، تحيا عمي تبون وعمي شنقريحه والامام وعصر القارص في عينينا المروكي الفايح. وشكرا ربي اخواني. يحفظك، ربي يحفظك، شكرا خويا. هذوما الاحرار القبائل تاعنا الاحرار واكيد. او اللي يزيد يقول فرحه الخانز هذا قبايلي رانا نزعفوه، خلونا من جد فايح. لا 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 لا، شوف هذوما الاحرار، انتم الاحرار القبايل، وحنايا على بالنا باللي هذا ما يمثلكمش، وحنا راه عندنا كما يقول لك راه عندنا الفكرة، وانتم خاوتنا، ما عندنا حتى حاجة، احنا بين عربي وتركي وقبايل، وحنا كاع جزائريين وخاوه، وراه متناسبين ومتخالطين وكذا، ما عندناش مشكل في هذا الامر، وماناش ناسبين ليكم خويا العزيز، كونك هاني ومهني. حنا كي نهضروا دائما، احنا دائما نقولوا هذايا makiste وحركي، jamais نقولوا قبايلي. OK خويا العزيز، كاع ما تكسرش راسك. شوف اللي طلعتوا، شوف اللي طلعتوا. الله يحفظك خويا الصابر، بارك الله فيك على المداخلة تاعك، ما شاء الله، الله يعطيك ما تتمنى، ودائما شارك معنا خويا العزيز. عصرنا القرص في عين المركه مروكي. الله يحفظك خويا العزيز، بارك الله فيك. تموت، الله يحفظك. تموت، افتح مايك خويا تموت. خاوتي اشوفوا. دقيقة بك سلطان، دقيقة بك سلطان، دقيقة بك سلطان، دوك نشوف معك، دقيقة بك اسمح لي. تموت منين خويا؟ الزول في بجاية. جزائري. دقيقة بك، دقيقة بك. جزائري. سلطان، ايه الله يحفظك. سلطان افتح مايك خويا. سلطان، يا سلطان. سلطان اسماعيل. اخوتي شوفوا اخوتي شوفوا دقيقة بك، دقيقة خويا العزيز. مع وجه الطبون، شوفوا غوجه ديال فرحات مني مع وجه الطبون، وانتم اسمح لي دقيقة، اسمح لي. هبطوا علينا، هبطوا علينا، هذا من روبي، هبطوا الكلب هذا، روح هبطوا من روبي يا اخي. ايه تموت، تسمح لي بدقيقة ما تفتحش مايك رياح. عيسى كومبيس، تفضل خويا بمداخلك. تفضل المداخلة تاعك دقيقة. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. تفضل. السلام ورحمة الله. شحال نحب القعدة هذه، قعدة ماشي زينة، هايلة. والله غير هايلة. بغيت ندخل la photo هذه تاع اليهودي هذايا. المشكل ماشي فيه هوايا، راك فاهم؟ المشكل في العباد اللي مخبي. البارح كنت نشوف واحد ال live مراركا دايرين شغل تاع فرشيطه، راك فاهم؟ شغل لاعبين هاد الجزائريين وقاعدين يسبوا اللي جايين معاهم، راك فاهم؟ عنده الصوت يتقطع ولا؟ معليش اصبر شوفوا هذا. عيسى اصبر دقيقة برك، دقيقة مع برك. بعضهم فاتح، على طلع مع بعضهم ما فاتح طلع بالواحد قلت لك. دقيقة برك عزيز، عزيز عزيز. OK. عزيز افتح مايك شوي دقيقة، افتح مايك. منين انت؟ راني جزيري وليد تيزي وزو خويا العزيز. اما هذا البنادم مرحبا بك، مرحبا بك، دير كاتب خويا، مرحبا بك. دقيقة بك خويا عزيز، دقيقة. اي والله. سميرة مرحبا بك، سميرة مرحبا بك. وجميل مرحبا بك، ولا راكي اختي لاباس؟ ça va صحة bien؟ بلادي الحمد لله، صحيت على انا غادي نقول غير الله يسلمك. ça va تفضلي تفضلي. ابراهيم ولاد بلادي كاع اللي راهم هنايا، كاع ناس قبايل. انا بغيت نهضر على هاد بلا connexion القليلة عندي، j'espère ما تسمعوني مليح. شوف انا هاد les makistes، انا في كنت نقرا في فرنسا، راك تسمعني ابو ابراهيم؟ ايام زيه. انا هاد les makistes قريت في باريس 8، قريت في الجامعة في فرنسا وقريت معاهم، وكانوا بزاف معايا. سمحوا لي ناس قبايل ما تزعفوش مني، بصح كاين بزاف الناس اللي راه خاينه كيما العرب كيما partout. وكانوا قراو معايا وشفت l'expérience تاع هاد les makistes، كانوا بزاف ما كانش كاين غير واحد، بصح اللي كان يديهم في هاد ال chemin هو واحد كان يعني كان عنده relation مع هاد الانسان، سموه نسيت اسمه، امازيغ نسيت اسمه والله. هذاك الانسان كنت ما كنت نبغيه، وهو هذا الشيء كان يدير، كان يتبع هذوك. هذوك les Kabyles، هذوك القبايل اللي ما عندهمش الاوراق، اللي ما عندهمش عندهم مشاكل في الشغل، ما عندهمش خدمة، يعني ما لاقيش ال logement. هو شا كان يدير، يديهم يدخلهم في ال pétrin تاعه، يدخلهم في هذاك le clan تاع هذا المهني، هذا اللي ماشي مهني، والله لا يهني ان شاء الله. كان يدخلهم معاه في هذا الاخر، وكان يعني بين لي هذاك العنصرية معايا. انا وهران، انا من الغرب، وكان يقول لهم هذه عربية وهادو مستعمريننا. يعني حتى la façon مين كان يحكي معايا كي شغل انا ماشي جزائريه، كي شغل احنا استعمرناهم، كي شغل احنا جزائريين عرب استعمرناهم. وب la façon اللي كهضر معايا يعني باحتقار، حتى وليت، حتى الحمد لله انا نعرف بلي قبايل حرام، كبرت مع قبايل وانا في بلادي هنا، القبايل دائما كانوا ناس ملاح وصحاباتي، ما عنديش la différence ما بين قبايلي ولا عربي، عندنا كاع حنا جزائريين. بصح هذاك الانسان تحسه باغي يغرس هذيك l'idée، هذيك في الراس تاع القبايل، تاع قبايل الحرار، باللي حنايا مستعمرينهم وحنا سبب مشاكلهم، وحنا الجزائريين عايشين كاع نفس المشاكل، عندنا نفس الايجابيات نفس السلبيات، عايشين كيف كيف. انا ما تباليش باللي في القبايل رانا حاقرينكم وحنا اللي عايشين في الغابة عايشين خير، عايشين كيف كيف. حنا في الجزائر حنا كاع جزائريين. وهذاك الانسان كان يدير هذيك، يعني هذاك الهضرة تاعه كان فيها غير السم، وشفتها، يعني هذه العنصرية عشتها مع هذا الانسان. وهذا الانسان قلت لك كان عنده غلاص مع هذا اللي مشي مهني، هذا الكلب اللي راه هنايا، وللان ما نسيتهاش. ونتمنوا حنايا كجزائريين. دقيقة دقيقه، خليها تكمل، خليها تكمل صابر. قولي له لا راك راجل ادخل. لا لا، خليه يهضر، معليش. الجزائر كاع، قول له لا راك راجل يا واحد الطحان، قول له يا اخي حاوزوك. هو ماشي تيزي وزو، هو من بجاية. الحجرة يا الطحان هو. لا، كان قبايل كان يكرهوه، كان قبايل كيفك خويا كان يكرهوه. والديك ما نحبوش، واش بيك؟ هو كان قبايل اللي كيفك حرار تما في الجامعة كان يكرهوه نيشان. بصح كاين بزاف الخونة malheureusement. حنايا حنا كالشعب اللي نكونوا حاضرين من هاد الناس كيما هاك، ما نقدش ندخلوا في التفرقة وما نقدش نطيحوا في هاد le piège، ما نطيحوش في هاد تاع كي واحد يكون ماشي مليح نقولوا كاع ماشي ملاح. يعني من جهة العرب ولا من جهة القبائل، حنا جزائريين كي يكون واحد فيه défaut، واحد فيه حاجة ماشي مليحه، هذاك الانسان ماشي مليح. كيما الفتنة اللي باغي يديروها ما بين الجزائريين والتوانسه، حنا ما نطيحوش في هذه الفتنه، ما نطيحوش في هذه التفرقه، ونبقوا متلايمين مع بعضياتنا، لخاطر هذيك اللي راها ضره هذا النظام العالمي، هذا الماسوني، هذا الصهيوني، parce que هادو صنعتهم فرنسا وصنعوهم الصهاينة باش يفرقوا الجزائر. انا غير باش نقول لكم باللي ما نطيحوش في هذا المخطط الصهيوني الماسوني وما طيحوش في هذا le piège. كاين ناس، كاين اللي قادر يبيع الام تاعه والاب تاعه على جال المادة وعلى جال باش يعيش غاية، يعني ما على بالاش. يعيش ويعطوه les aides ويعطوه ال logement ويعاونوه ويعطوه خدمة مليحة، وكان يقرا، يعني انسان كان يقرا كان قادر يخدم بلا ما يبيع. بصح كاين الانسان اللي كيما هاك يبغي يطلع في الساعه، يطلع بدرجات يعني بلا ما يتعب، وهاد الناس يولوا بياعه، ما عندهمش، يعني ما عندهمش la conscience، ما عندهمش حاجة في مخهم تقول لهم باللي الانسان اللي يبيع الوطن تاعه ماشي مليح. بصح الله غالب، هادو هما هاد الناس كيما هاك، هاد les makistes، والله يهدي ما خلق. لك حنايا نكونوا حذرين مع هاد الناس. بصح هاد الناس كاينين، يعني في الواقع شفتهم تاع بصح وعشت معاهم وخلعت. انا ما كنتش نستنى في هذيك الصراحه، كنت نقول ولاد بلادي، ومين تقول له انت الجزائري يقول لك انا قبايلي، انا kabyle، انا ماشي جزائري. على كلمة جزائري عيب، وهاد الناس شفتهم بعينيا. بصح ماشي كاع، كاين قبايل حرار اللي كانوا ضد هاد الناس. يا اختي الله يرضى عليك. لا لا لا، les makistes، ما قلتش قبايل. انا جدي ما ماتش على تيزي وزو برك، جدي ما ماتش على تيزي وزو، مات على l'Algérie. OK. دقيقة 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 دكتور، اصبر يا عزيز. لا لا، نقول لك على les makistes، انا ما نهضرش على كاع قبايل، كانت عندي صاحبتي غوزه، هذه كانت يا عزيز، هادو يبغوا يقسموا البلاد. يا عزيز اصبر دقيقة. كاين عرب، كاين عرب ثاني. لا حول ولا كاين داخلين معاهم العرب، ماشي غير قبايل برك. يا عزيز، انا الخاين هذا ما نحكيش عليه. هذا يهودي، هذا يهودي كيما كان يقول لكم خويا، هاوليك ولد بلادي كان يهدرها لكم. هذا كلب. يا هذا عزيز كلب على اليهود اصبر هذا. دقيقة يا عزيز، كي شوف عزيز، كان يقرا معانا واحد امين ثاني، هذا من تيزي وزو، كان متين ما بغاش يكون معاهم. صبروا يا خوتي، صبروا، خليوها تكمل. خليني غير نكمل لك هاد l'histoire. كان يقرا معانا واحد اسمه امين، كان مدين ما عندهاش الكواعط وما بغاش يدخل معاهم. هذا امين ثاني الناس ملاح، وان شاء الله ان شاء الله ربي يكون حل كاع البيبان. ما بغاش يدخل معاهم. كانت معانا واحد الاخت اسمها غوزه من بجاية ثاني، ما بغاش تدخل معاهم، كان عندها ثاني مشاكل تاع ال logement، والحمد لله وساعدناها وكل وقات ال logement تاعها وراها تخدم. وكان بزاف الناس قبايل اللي احرار ما بغاوش يدخلوا مع هاد les makistes وطردوهم. يعني كاين الاحرار وكاين الناس اللي بياعه، قلت لك في كل مكان كاين المليح والقبيح. هذه باش نكمل لكم l'histoire تاع الجامعة. في كاميرا باش نوضح الامور. الزواف كرياتهم الدولة العثمانية، الزواف ماشي قبائل برك، كاين قبائل وعرب مخلطين من الصحراء، من الوسط، من الجنوب، مخلطين اختي كي تقرا عليهم الزواف. كان المليح والقبيح، هذه نيشان نيشان نيشان. هما فرنسا. بارك الله فيك، هذا حبيت نوضح لك النقطة هذه. شكرا بنت بلادي الحرة، الله يحفظك اختي العزيزة. دقيقة برك فاتح. انا غادي نمشي نخلي المكان تاعي. الله يحفظك سميرة، بارك الله فيك. دير كاتم عزيز، دقيقة برك، دير كاتم. دقيقة برك، والله غير دقيقة برك. عندي واحد النقطة، انا كي نقول لكم فرحات مهني مدعوم من عند les juifs ومن عند المراركه، شوفوا برك les commentaires تاع المراركه برك، les commentaires تاعهم برك، يقول لك منطقة القبائل المحتلة. يعني شحال من فيديو تاعهم، شحال من live.